قرية بئر فوقاني الكردية المسمى في المنطقة قرية قراقوي من عشيرة الكيتكان، لهم صلة قرابة مع قرية حجيلة. عدد سكانها 2500 نسمة، ومساحة القرية 1300 هكتار. تتبع لمحافظة حلب منطقة جرابلس المركز. تبعد عن حلب جهة الشمالية الشرقية 98 كيلومتر، وتبعد عن جرابلس غربا 12 كيلومتر. تحدها من جهة الغرب قرية طريخم، ومن جهة الشرق قرية بئر تحتاني، ومن الشمال حدود التركية ب2 كيلومتر، ومن جهة الجنوب قرية القندرية. القرية تقع على طريق الواصل بين أخترين وجرابلس. تشتهر القرية بدرجة الأولى بشجر الفستق الحلبي والزيتون والتين والعنب وزراعة القمح والشعير والعدس والكمون، وخضروات بكافة أنواعها، وتربية المواشي مثل الغنم والماعز والبقر والدجاج البلدي. ومعظم شباب القرية كانوا يعملون في المدن في مجالات تصليح جرارات وحصادات وحدادة وخراطة وورشات خياطة في حلب وجرابلس. تعرض القرية عبر التاريخ على سياسات التعريب والتتريك، ولكن محافظين على ثقافتهم وعاداتهم وتقاليدهم الكردية. تعرض القرية في الأزمة وتغيرات في شمال السوري تخريب وتدمير وتهجير على يد الفصائل المدعومة من الأتراك. وفي عام 2012 حتى 2014 من الفصائل التركمانية. وفي بداية 2014 وأثناء تغيرات السيطرة جرى اشتباكات بين الفصائل وداعش لمدة شهر على أطراف القرية، مما تسبب هجرة الأهالي إلى مناطق آمنة في العراء، حتى سيطر داعش على كامل المنطقة ضمن تمثيليات وتغيير ملابس وتبادل الأدوار. رجعوا إلى القرية وكان القرية منهوبة من كامل محتوياتها والمخازن والآليات إلى داخل تركيا. بدأ داعش بمضايقات الأهالي بحجج عدم ارتداء المرأة ملابس شرعية أو الرجال لم يلتزموا برخاء اللحية، وجرهم إلى دورات شرعية وسجنهم وجلدهم في ساحات القرية وتنفيذ أحكام الرجم والقصاص بحقهم. وكل ذلك دس الرعب في قلوب الأهالي، والهدف منه تفريغ القرية من سكانها الأصليين وتسكين عوائل داعش القادمين من دول المغرب العربي والخليج وأفغانستان، مما اضطر نسبة من الأهالي إلى خروج إلى تركيا ومنها إلى أوروبا. حتى عام 2017 بدأ نفس السيناريو بين داعش وفصائل المدعومة من جيش التركي، وسيطر على المنطقة وتغير ملابس داعش ولبسوا لباس جيش الوطني وفصائل تركمانية. والمعاناة مستمرة حتى الآن من مضايقات وخطف وطلب فدية مالية واستيلاء على بيوتهم وأملاكهم وبناء مستوطنات فيها، وفرض التعليم باللغة التركية والتعامل بالليرة التركية. المعلومة من أحد أشخاص سكان المنطقة، وأنا ألقيها بصوت محمد الأحمد والمحامي علي عبد الله كولو.